السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو لا سيغي نيميرو 8 ديال لونغاج إكسبات، وغادي نحاولو نساليو ليكزيرسيس نيميرو 3 اللي باقي لينا في لا سيغي. شوفوا ليكزيرسيس شنو فيه. سوا لو فيشي événement.xml بلا ما نتعطلو ونهزو هاد لي سو فيشي إلي بيان فورمي فاليدي. نمشيو باش نابليكيو عليه كوبي في l'oxygène رابيدو. دونك نكريو ان نوفو فيشي نسميوه ايفنت، نسميه لا راسين ايفنت كريي جاك راس. عندي شي واحد قديم ماشي مشكل. اونطري كومبليتيو الفيشي ديالنا راه باقي لتحت. بارتيسيبون نجي نسكاني معاه كونترول سي ياك وي كونترول سي هي كونترول في مزيان. هذا الفيشي اكس ام ال ديالنا. لي روكيت ديالنا شنو فيهم؟ شحال كاين معليش واخا طويل شي شويه ماشي مشكل. هذا نديرو هذا هو لو ديرني اكزيرسيس ان شاء الله باش ندخلو ان شاء الله في لو شابيتر سويفون. حيت لو لونغاج اكس اس ال تي اللي جاي يوتيليز في لو تريتمون ديالو يوتيليز هاد لونغاج اكسبات. راه الا ما فهمتيش الاكسبات راه ما عندك ما دير في الاكس اس ال تي. دونك معليش هاد ليكزيرسيس هو نزيدو نحاولوا نراجعوا به كاع داكشي اللي شفنا فيه مزيان. والحاجه اللي عرفناها ما نطولوش فيها. Donc la requête numéro 1, l'élément titre de l'événement. C'est simple, l'élément titre de l'événement. Je sais aussi. L'élément titre de l'événement. Donc l'événement, il y a, voilà, il va dire slash event, événement, au bras titre. Le titre de l'événement. Le titre, c'est le fils direct, c'est child. Il a petit child, deux points, il voit bras titre de l'événement. بغا هاد لو فيس حيت هذا هو لو فيس ديريكت دو ليفينمون. وحيت كاينين دوطر تيتر الا قلبتينا ها تيتر اخر ولكن سي با ان فيس. شتو دونك الا مشيتي تقلب عاوتاني غتلقى شي تيتر لتحت لا شي ليك ها واحد اخر. دونك هذا حتى هو داخل في لاكتيفيتي. دونك ما داخل سي با ان فيس ديريكت. راه لاحظتوا معايا ليكزيرسيس راه هذه ريزولتا وهذه اللي مطلوبه. الا درنا ليكزيكسيون راه كاين سول اوكيورونس راه كاين هذا الريزولتا حيت هذا التيتر اللي عندنا ولي تيتر ديال ليفينمون سي ليمون كي اللي جا فيس مباشر. اما الا جيتي شونجيتي هادي ودرنا ديسوندون باش تعطيها لي غنحيدو هادشي نديرو سلاش ديسوندون. هاهي لي ديسوندون شحال من تيتر غيقول لي نزيدو تيتر غيعطيهم لي كاملين كاع اللي كاينين في الفيشي كاع لي تيتر. جي اكزيكيت هما ثلاثه كاينين. ها لو تيتر الاول دوزيام تيتر ها لو تروازيام تيتر. مزيان تفهموا هاد القضيه ديال لي زاكت. راه بار ديفو اكسبات كيخدم بالتشايلد. دونك ملي كيكون خدام حتى قال لك بغينا التيتر ديال ليفينمون راه بغا لو فيس ديال ليفينمون. هذا هو لو كورون بغا لو تيتر ديالو. يعني كنطلبوا نكون قال لكم سيليكسيوني تو لي تيتر كي اكزيستون دون ليفينمون راه خصك دير ديسوندون. لكن بغا لو تيتر ديال ليفينمون اذا بغا لو فيس ديريكت اذا تشايلد. وبويسك تشايلد سي ان لاكس باغ ديفو ما كندير حتى حاجه. دونك الريزلتا هي الا بغينا التيتر وناخذ لو تكست نقدر نزيدو التكست مباشره. ديجا شفنا لا فونكسيون تكست باش ما كيعطينيش ليلمون كيعطيني لا فالور دو ليلمون. جو سيليكسيون وجو كليك هو كيعطيني لا فالور دو ليلمون. صافاش. دونك بلا ما غنستعمل الفيشي دابا راه درت واحد غادي نبارطاجي معكم في الديسكريبسيون واحد ديسك ديال اون لين سميتو وان درايف وغنحط فيه تما كاع لي سوليسيون دي زيكزيرسيس وغندير لكم البارطاج في الديسكريبسيون يدير بلا ما ندير لا كوبي كولي واحد. Ça marche. Deuxième bloc. Les éléments, lieu et budget de l'événement ensemble. Les éléments, lieu et budget. Donc, je fais lieu ou le budget. Les éléments, lieu et budget de l'événement. Donc, on fait l'événement, on fait le lieu, on a un événement, budget. Je viens de le porter. L'événement, lieu ou l'événement, budget. Donc, كيفاش غنديرو هادشي؟ باراليل لي ليو دي زيفينمون بلس لو بيدجي دي زيفينمون. قلتو على هادي ديال اونيون كاينه في الاكسبات مهم هادي. جو بو اونيفي بحال لي زوبيراتور ديال المات كاين لانترسيكسيون كاين اونيون.
دونك في اكسبات كيستعمل الانيون انيون هي كناسومبلي الريزلت الاولى مع الثانيه دونك حنا شنو بغينا في الاول بغينا سلاش ايفنت ايفينمون je répète slash événement slash entre lieu هي عندي lieu ممكن هو يعطيني lieu غندير له سلاش ندير هو lieu وهنا شكون هو لوبيراتور سي اونتي سلاش تيلي 6 راه ماشي كزور اتونسيون القضيه ديال لوبيراتور في دوطر لونغاج راه بحال كزور اكس ار لا هنا سي اونيون سي لينيون ماتيماتيك اللي بنا غنديرها مع سلاش ايفينمون ريزلت اخرى ايفينمون تي سلاش وغناخذوا البي جي هو بي جي اوكي هاد الريزلت غنيني فيها مع هذا الريزلت لونسوم غادي تافيشا في الريزلت صافي دونك اون اكزيكيوت الريزلت الاولى الريزلت الثاني هادي اني جمعنا كلشي شنو هنا عطاتني والو هاد البي جي هادي خاوي من هو البي جي هنايا لا فالور 510 عطانا المهم واذا اني فيه جمع ليه هذا مع هادي الا زدنا تكست حسن الا درنا تكست الاولى في الثاني تكست ونديرو حتى هنا تكست باش يعطي لي تكست دونك خصني ندير بي جي سلاش تكست عن اكزيكيوت تبدات الامور ملي خدينا درنا انيون ديال لو تكست شوف الريزلت الاولى غياخذ تينيزي وغيني فيها مع هذا حيت داك هنا مشكله في البي جي اذا خديتي البي جي حيت هو كيخص اوتو شارو كيخص تكست دونك دو بريفيرونس الريزلت الاولى هي الصحيحه سيدي اليوم نعطيو اليوم ما قالولناش لو تكست حيت المشكله هذيك الا خديت حيت البي جي ها هو البي جي فيه هاد لاباليس كامله ولا خديتي التكست راه حتى هذا كيتسمى تكست شفنا هادشي حتى في الجافا سكريبت اوتو شاريو راه كيحسبو تكست عاد سامين عاوتاني يحسب لك التكست هادي وغيكونكاتوري هادشي كامل دونك لا داعي ندير هادشي دونك هادي هي الريزلت الثاني هادشي اللي مطلوب فيه دونك هادي الانيون شفناها في الكود دابا لو تيم دو ليفينمون التيم دو ليفينمون سي ساهل غادير غير ايلمون تيم ما عندناش نضيعو هادي سي ساهل غتحيد غير ايفينمون وبغا التيم ندير غير سلاش وغيعطيها لي هو الراس واحد دير تي هاش ويعطيها سلاش تي هاش هاي هادشي اللي جيكزيكيت لو تيم ديال الريزلت هذا هو لو تيم ديال ساهل اون باس بغيتي تزيد تكست غيعطيك غير ان فوا سلاش تكست يعطيني غير لو تكست غير لا فالور ديالو شفنا هادشي انا غير كنزيد مزيان دابا شنو كاين في لا روكيت سويفون la dernière activité programmée dans l'événement. La dernière activité programmée dans l'événement. La dernière, c'est un critère. La dernière, il y a last d'activité programmée dans l'événement. Donc, il y a l'événement activité. Oxygène, event, activité. Event slash, la racine event, on dit slash. On devrait prendre l'activité. Activité, la dernière activité. Il y a activité. وبغاو لا ديرنيير شنو غنديرو سلاش وكاينه داك لا فونكسيون سميتها لاست بحالته لاست لو ديرني شفناها في الكوري هادشي لا ديرنيير اكتيفيتي دو ليميل هادشي هادي هي لا روكيت ديال لا ريبونس ديال لا روكيت اون اكزيكيوت هاي دونك هادي هي لا ديرنيير مزيان دابا شنو اخر عاوتاني هادي الكار نمشيو للساك هادي داز لو نومبر داكتيفيتي هادشي حنا شفناها في ليكزيرسيس بريدون فين ما تشوفوا لو نومبر داكتيفيتي دو ليفينمون دونك هنايا سي لا فونكسيون كات دونك ديريكتومون رابيدمون ما نساوش اون فوا ندير كونت ندير اسيدي لي بارونتيز باش ما يوقعناش بحال قبيله ندير حل سد وها ندير له شنو قال لك هو الكونتور ديال لي زاكتيفيتي دونك ديريكتومون سلاش ايفينمون سلاش اكتيفيتي اكتيفيتي غيعطيك لو نومبر ديز اكتيفيتي شحال عندنا اكتيفي غيحسبهم لك شحال ما كاين اكتيفيتي اون اكزيكيوت عندنا دوز اكتيفيتي مزيان شنو اخر هذه ساله ديال لو نومبر لو بروميير اكتيفيتي دو ليفينمون لا بروميير اكتيفيتي دو ليفينمون دونك هاد لا بروميير شفناها هي البوزيسيون ايكال 1 دونك ساهله دونك ايفينمون اكتيفيتي نمشيو لهنا événement activité
حيد هنا الكونت وهنايا غدير غير سي سامبل سواء قلنا هادي شفناها سواء مزيان نفكروا شي شويه لي فونكسيون سواء لا بوزيسيون ودير لوبيراتور ايغال 1 ياك هادشي قريناه اون اكزيكيوت اوكي شنو قال لك لا روكيت عطاني فولس بوزيسيون ايغال 1 فيها مشكل هادي اكتيفيتي لو بروميير ايفينمون هنا نسينا سلاش تو سامبلومون ملي كدير ليفينمون عطي راسك لا راسين خصها تبدا من الاول اذا دابا اون اكزيكيوت هاهي مزيان هادي هي لا بروميير دونك ممكن قلنا نحيدو هاد البوزيسيون ايغال ونديرو هادي ليكريتير راكورسي غتعطينا ميم ريزولتا مزيان اون باس لي زيليمون فيس شنو قالك لي زيليمون فيس دو لا بروميير اكتيفيتي دو ليفينمون les éléments fils de la première activité de l'événement. بغا les éléments fils. شنو هادي هي جديد les éléments بغا les éléments fils de l'événement. دونك هنا نخدموا الجوكر هنا. les éléments fils donc événement activité 1 وغنزيد هنا غير سلاش شنو هو كاع les éléments اللي كاينين هو هو الجوكر هذا هما les éléments. Ça marche. قلنا كاين اروباسك ايطوال هنا تو لي زاتريبي وكاينه ايطوال شنو قلنا ايطوال هما تو لي زيليمون هما بغاو لي تو لي زيليمون دو لا بروميير اكتيفيتي هي لا بروميير اكتيفيتي هي اون اكزيكوت هذا هما لي ريزولتا كاين دو ريزولتا دونك هاد لا روكيت مزيان دوزو لا روكيت سويفونت لي زيليمون فيس دو لا بروميير اكتيفيتي سو فورما دو تكست ساهله غاتزغي هذيك سو فورما تكست غير يزادو هذيك بغاو فورما تكست هي شد هادشي وزيد عليه غير هنايا سلاش تكست سامبل كاين شي حاجه اون اكزيكيت بغاو غير التكست هادي ما بغاوش لي زيليمون بغاو لو تكست ديال لي زيليمون مارش مزيان 9 tous les intervenants dans la langue d'intervention est l'anglais tous les intervenants dans tous les intervenants ناخذوا tous les intervenants ناخذوه كوم ادريس كوم شومان ريلاتيف نبداو بلي زانترفونون نيش انترفونون دوبل سلاش انترفونون انتر هي انترفونون وشنو قال لك لاحظوا معايا الكريتير هنا تو لي زانترفونون هاد دون مهمه كتعطيني دون لا كريتير لا لونغ دانترفونسيون اي لونغلي دونك نمشي نشوف هنايا لا لونغ فين جات انترفونون هي الاولى بعدا نكليكي هنا باش كتعطيها لي شوفوا معايا انترفونون فين جات ايفينمون اليمون هنا ما كاينش من دوفيز بارتيسيبون مونيتير ياك انترفونون فوالا انترفونون شا الانترفونون كاينه اون سيل اوكيرونس ما كاين حتى مشكل اذا الريزلتا غتكون غير هذا هو لو نكور في الحاله راه لو كور ولكن قال لك الضم نمشيو نديرو هنا الضم سبا كروشي هو الضم دونك شنو قال دون لا لونغ ايغال لونغلي هي لا لونغ كاين ايغال لونغلي شنو قلنا هنايا غدير غير لونغ لونغ ايغال لونغ كي كتكتب لونغ جي يو او ايغال ان سول كوا ونهزو هاد لا فالور كونترول سي كونترول في كوت ساليناه قلنا ممكن نديرو كيما العاده بوان ساش انا غير كنحاول نذكركم بان هنايا لا لونغ راه هو هاد بوان هي لو نو كور كونترول لا لونغ وهذا راه سي ان اوبيراتور ديغاليتي سي ايغال ايغال سي دي بوليان سي دي كونديسيون بريديكا ديال لا روكيت شنو هاد الريزلتا ديالي هي هاديك بغا الانترفونون ها هو ان سول اوكيرونس كاينه هي هادي درنا ليكزيكسيون عطانا هي سا مارش مزيان باقي شي حاجه اخرى afficher une invitation à l'événement comme suit. Nous vous invitons à l'événement titre qui se déroulera le date à lieu. هذه هي شفناها في الكوري وريتها لكم حتى في الكوري بغا افيشي واحد لاشين بهذه دوبل كوت وسالا تبدا الكوت هذه هي لاشين بغا افيشي بحال هكا شنو قالك nous vous invitons à l'événement titre حاجه اخرى qui se déroulera le date résultat هذه a lieu résultat هذه اكسبات إذا هادي من هنا حتى لهنا سيت اون شين دو كاركتير بيرسوناليزي أنا أنت اللي غتكتبها وهادي سيت اون فالور كي فا إتر إكستريت من الريزلتا ديال إكسبات
وغنكونكاتونيها مع هذا الميساج كيسيدو غير الغا لو عاوتاني غناخد الدات من الريزلت اكس بار وغندير ا مع ال دونك لاحظت معايا سي لا فونكسيون كونكات دونك ديريكتومون دونك انا ندير لا شين هي دي نو فوز انفيتون ا ليفيرمون نهز كوبي كولي هذه كامله من مثلا هي الاولى كونترول سي ونمشي نعيط في لا روكيت هنايا وغندير لا فونكسيون كونكات كونكاتوني كونكات بحال البارونتيز وسد البارونتيز ونلاحظوا مع هاد كونكات الي بليزيور فوا سيرشارجي عندها بزاف ديال سيناتور نعاودوها نكتبوها شوفوا معايا كاين سترينغ وكاين سترينغ ايطوال ملي كنقولوا ايطوال زعما بليزيور ولا فالور دو روتور سي اون شين دو كاركتير اللي غتردينا اون شين دو كاركتير وهنا الي ترو فوا سيرشارجي زعما شين 1 دوزيام شين 3 شين 4 سي شحال ما عندك دونك حنا هنا في هاد ليكزيرسيس راه عندنا شي 5 ديال شين دونك الاولى قلنا سي اون شين اللي غنديرو ديليميتي بار كود ها هي كونترول في نجرو شي شويه هادشي باش يبان تبان لا شي ا نو فوز انفيتون ا ونصغرو شي شويه هاد لابارتي مزيان هادي هادي شي الاولى خصك دير فيرغول دونك شنو عندنا الريزلت الثانيه كاينه سيدي نو زافيتمون اليفون كاينه تمايا لو تيتر باش نافيشي تيتر شفنا قبيله ها هي ايفينمون لو تيتر ديال ايفينمون هادي ساهله غادي دير هنايا غير سلاش ايفنت غادير ايفنت تيتر سلاش تيتر هي غتعرف حيت كاين ان سول تيتر واو سا مارش هنا تيتر وغنديرو فيرغول حيت هادي ريزلت مهم نرجع ليكزيرسيس ملي عندي تيتر واش كاين شي مورا شي حاجه كيسيدو غير لو غتهز هذا بيرسوناليزي كونترول سي وغتبورنيه اونتر دوبل كود ولا كود ندير كود ونهز داك لافاز وندير كود عاوتاني فيرغول مع من قالك الريزلت دونك مع دات نشوفو لا دات فين كاين سي الاكسجين ايفينمون دات هي ايفينمون ها هي دات لا دات ديال ايفينمون اذا بحالها غير غندير دات هز هادشي كامل كونترول سي كونترول في قلنا هنا سي سلاش ونروبلاسي تيتر بار دات ها هي فين كاين دات سير شنو فين شوف فين كتبت دات فيرغول نرجعو هنايا نشوفو لاشين واش باقي شحال ملي كاين دات كاينه هاد ما تنساوهاش هادي هي كونترول سي رجع اوكسيجين كونترول في خصنا نديروها اونتر كود دونك كود عاوتاني فيري شنو باقي لينا ايفينمون ياك والليو نشوفو سيدي ايفينمون ليو رجعنا ها ليفينمون ها ليو حتى هو كاين شتي دونك هنايا غنهزو غير ايفينمون هاد لا روكيت وغنشونجي تيتر بار ليو كونترول سي شحال الكونكاتيناسيون قلنا لكم الي بليزيور فوا سيرشارج ليو ونيت هادي راه سيت اون فونكسيون ونسدو البارامتر هادي لا روكيت طويله شي شويه ما كاين مشكل شفنا في الكور هادي هاي nous vous invitons à l'événement events 1 qui se déroulera le à Tunis. هذه هي لا كونكاتيا فونكسيون كونكات في الاكس بات هادشي اللي كدير كتكونكاتيني لي شين دو كاركتير ولا فالور دو روتور سي اون شين دو كاركتير باقي شي حاجه دونك هي بقات لنا هادي كونتي لا دوري توتال دو لونسومبل دي زاكتيفيتي دونك فين ما تشوفوا كونتي راه ديجا شنو عندي هذا كوم اكزومبل في الكور هي لا فونكسيون 100 à compter la durée totale de l'ensemble des activités. نشوف سيدي شنو كاين في لي زاكتيفيتي اكتيفيتي هيدا لينا هادشي فهمناه جو سيبريم هادشي نرجعو كاينه في الوسط اكتيفيتي فين كاين l'ensemble la somme des activités activité ديال activité vis activité هما
ها لا دير ها اكتيفيتي الاولى ها لا ديري ها 30 كاينه غتصومها مع شي ديغي اخرى مع شي اكتيفيتي وحده اخرى ها ديغي اخرى دونك 30 بليس 10 هي 40 هادشي اللي غدير هاد لاصوم باقيه شي اكتيفيتي اخرى هادشي اللي كاين دونك 30 بليس 10 دونك غدير لي لاصوم غير ديال هادي بليس هادي ها مارش شنو عندنا لا فونكسيون سميتها اس يو ام اس يو ام هادي هي لا فونكسيون عندنا في الكود هادي somme نمشيو ديريكتومون activité slash durée كي كتكتب durée دي بي ار دبليو هادشي سد لا فونكسيون دونك شنو قلنا 30 بليس 10 سي 40 هادشي اللي خصها تعطي 40 هادشي très bien on a terminé l'exercice هادشي اللي كاين كنظن ان شاء الله دابا الا فهمتوا هاد لا سيري كامله وعاودتوها اون فوا ولا دو فوا عليك غتدخل الاكس اس ال تي اكس اس ال تي يوتيليز هاد سميتو في الفوكابيلير ديالو ولا في لي زيكسبريسيون ديالو يوتيليز هاد لونغاج تري يوتيليز وكاين دوطخ لونغاج بطبيعه الحال كيستعملوا كاين اكس كويري كاين دوطخ دونك هاد اكس بات اللي تري يوتيليزي في دوطخ لونغاج وهكا نكونوا سالينا لا سيري نتلاقاو ان شاء الله في لا سيون الجايه في الكور ديال اكس اس ال تي اي اون فوا